السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنركب في سيارة 2010 شاشة 9 بوصة بدل الشاشة ال7 بوصة دي. زي ما انتم شايفين الشاشة اهي. اللي كانت معانا العربية كان مقطع الفريم اهو، شايفين مقطع ازاي في الجناب عشان يركب على الفريم الأصلي. ركب شاشة 7 بوصة قطع الجناب. طبعا هنعالج الكلام ده، هنغير الفريم خالص. هو الفريم ب650 جنيه وجاية معاه الفيش اهي. المفروض ان معظم الشاشات مش بيجي معاها فيش، ممكن يجي معاها GPS بس، لكن الفريم بيجي معاه الفيشة كاملة بالنسبة للاندرويد اهي. فريم سنة 2010 بكرة واحدة في النص، عشان في منها نوعين، في 3 بكر وفي بكرة واحدة في النص. دي الشاشة اهي بعد ما ركبت، شايفين الشكل اتغير ازاي. كاسة الشاشة بيحول العربية كده. احنا هنوصل الRC، هنركب في العربية دي صباية نكمش 1200 واط، ودي وصلة الRC والكاسة الشاشة اهي. شايفين الشكل بقى بعد ما اتركبت في الفريم. ادي الصباية اهي، صباية نكمش 1200 واط، وده الGM الخلفي او الوصلات الخلفية اهي. في الصباية بتوفر في الماديات خالص، تعمل لها بتاع 1900 جنيه او 2000، بس مع سعرها معقول، لان البازوكا دلوقتي عشان تركب بالجيم بتاعها تصرف لها بتاع 3000 ونص. هنا بقى في سماعة كانت عاملة قفلة، لغيتها في الباب ده، لان لو سبتها ممكن تطلع اي الصوت بتاع الشاشة. تمام، احنا كده لغينا السماعة اللي في الباب وهنركبه تاني اهو. اهو فيشة على فيشة، مفيش تقطيع اهو. وإيرر كان مقصوص، ظبطنا برضك اللي عملنا له سوكت. يعني العربية دي كانت جاية لي بصراحة ضايعة خالص. نفتح كده الشاشة، هنا الشعار غلط برضو. هنا المفروض كيا، هنقفل الشاشة او نعمل في الاعدادات ونرجع تاني نشغل، هتجيب لنا علامة الكيا. كده احنا بنستنى الشاشة تفتح. نكمل وصلات الاول. دي وصلة الصب والفيديو، ودي وصلة الكاميرا. شايفين السلكتين دول، واحدة واي فاي وواحدة بلوتوز اشارة، ووسطهم وصلة الكاميرا. دي وصلة الكاميرا اهي، ودي فلاشة. الكاسيت ده بفلاشتين، هنركب السوكتين، ركبنا واحدة وادي التانية، وادي الفلاشة التانية هنركب السوكت بتاعها عشان نرمي الكابلات في الطابلو اهو. وده الGPS مش هنركبه دلوقتي لغاية ما نوصل بس. نرجع بقى نظبط على الشعار اهو. نخش على اعدادات السيارة، هنخش طبعا على النظام الشعار اهو. هندوس هنا، نختار علامة بقى، ندور علامة الكيا. في علامتين هنختار منهم واحدة زرقاء وواحدة سوداء. هنفضل نقلب في جميع الماركات. الشاشة دي فيها جميع الماركات. شاشة رامات 2 جيجا ومساحة 32. احنا اخترنا علامة الكيا الزرقاء دي اهي. تمام، هنطلع برا، نقفل الكونتاك، نفتح تاني.
تظهر لنا علامة الكيا اهي كده. احنا ظبطنا العلامة. كل الحاجات دي بتفرق في العربية طبعا، وشغلنا الملط وكل حاجة. نوصل الصباية بقى ورا. الصباية اهي وصلناها، ونربط الكابلات. كابل الكهرباء وكابل الارضي وكابل الباور انتنا ووصلة الار سي، كل دول بركبه في الصباية من ورا. صباية نكماشي 1200 واط. كده احنا بنوصل الارضي. لازم الكابل تبقى الجودة بتاعت السلك حلوة عشان ما يسخنش في الحرارة وممكن يسيح ويبهدل الدنيا. تخلي بالك دايما الجودة بتاعت السلك تبقى كويسة عشان يعيش معاك. كده احنا بنوصل الارض اهو، والباور انتنا وصلناها. نوصل بقى الار سي اخر حاجة اهو. طبعا البازوكا كانت راكبة قبل كده في العربية اللي قبل دي، وركبناها بردك بنفس الوصلات في السيراتو. ادي الشاشة اهي، وده الشكل النهائي بعد التركيب. نجرب كده بقى الصوت مع بعضينا.